يعني أنا ما استمتعت بالرياضيات مرّة في حياتي مثل ما استمتعت بهذا الكورس والله. ربنا يخليك يا باشمهندس، ربنا يكرمك والله. ربنا يكرمك. طَب بينفع في كده. ربنا يكرمك يا باشمهندس. مبدئيًا الكورس اللي حضرتك بتدّيه يعني أنا شايف إن هو مش هاقول يعادل دراسة جامعية أو يعادل ماستر، بس فعلًا حضرتك بتتكلم في مواضيع لمّا أقعد أتكلم مع ناس متخصصين فيها، اللي هو أنت إزاي تعرف الحاجات دي وأنت وصلت للحاجات دي إزاي؟ بصراحة ده حاجة valuable جدًا، حاجة مش مفروض أبدًا تبقى مش معانا يعني. ربنا يكرم حضرتك، أشكرك جدًا يا باشمهندس. الله يكرمك. ربنا يكرم بجد حضرتك. يعني كلنا بندعي لك، أنا متأكد إن الكل ربنا بيدعي يكرم. لك، بس أنا personally بادعي لك يعني. ربنا يكرم حضرتك يا ربنا يجعلك باشمهندس. ربنا يجعلك في مستقبل. ربنا يكرم حضرتك، أنا اتشرفت بحضرتك، الله شكرًا جدًا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا دكتور محمود عيد، دكتور في جامعة القاهرة كلية الحاسبات والذكاء الاصطناعي، وشغال في ال AI، هندسة ال AI بقى لي 10 سنين. شغال في الموضوع بتاع ال AI على 3 محاور، شغال فيه كباحث، وفي نفس الوقت باطبّق الاستخدام بتاع ال AI، وفي نفس الوقت بادرّس على مستوى الundergrad وماجستير، وكذلك باشرف على طلبة دكتوراه الحمد لله. أنا عندي أمنية وأنا شايف إن الشركات بتزداد قوة اللي شغالة بيه ال AI، وكذلك البلاد اللي بتبدأ تطور من نفسها باستخدام الذكاء الاصطناعي. الأمنية دي إن إحنا يكون عندنا مهندسين عرب فاهمين المجال بتاع ال AI، ويكونوا مهندسين فعلا بيقدروا إن هم يبنوا الذكاء الاصطناعي، وما نبقاش أبدا مستخدمين للتكنولوجي. عشان كده أنا عامل كورس البداية. كورس البداية هو كورس مفصل في الذكاء الاصطناعي، بنروح فيه لأعماق الرياضيات بتاعة ال AI. مش بنتكلم فيه عن قشور الأشياء أو إزاي تستخدم ال AI، لأ. أنا باوريك إزاي أنت تكون المهندس بتاع الذكاء الاصطناعي وأنت اللي تبيلد ال AI. بنبدأ فيه من البداية، ولكن بنوصل لمستويات advanced جدا، وبحاول إن أنا أحطك كده مكان الشخص اللي فكر في المعادلات. مش بس اللي أنت تفهم المعادلات والرياضيات بعمق وتعرف تطبقها، ولكن تحط نفسك مكان اللي فكر أصلا في المعادلات، علشان أنا عايزك أنت اللي تجيب المعادلات الجديدة، أنت اللي تفكر في التكنولوجيا الجديدة. وهدفي في الكورس ده أيضا إن إحنا نطبق اللي إحنا اتعلمناه بشكل عملي، علشان نسد الثغرة بين الفهم النظري والتطبيق العملي. ودي نقطة كتير قوي ما بتكونش موجودة في منهج معين أو بتدرس بأشكال قوية، ولكن إن شاء الله نحاول إن إحنا نركز جدا في النظري وكذلك العملي. وبفضل الله تعالى معانا ناس على مستويات مختلفة في فهم ال AI. معانا ناس لسه بيبدأوا بيعملوا كارير شيفت علشان يبقوا AI engineers، ومعانا ناس سينيور في ال AI، والحمد لله معانا مهندسين ودكاترة، وبفضل الله تعالى في استفادة على مختلف المستويات. أنا باحاول إن أنا ألخّص لك سنين من التعب والشغل في هذا الكورس، وباحاول إن أنا أجمّع أقوى references موجودة عندنا في المجال. فهدفي بإذن الله تعالى إن الكورس ده يكون مرجع ليك قدّام، وإن شاء الله يعمل فرق كبير معاك في الcareer بتاعتك. هتلاقيني في نفس الوقت حاطط link بامشي فيه على حاجة بنطلق عليها pipeline. بابدأ إن أنا أمشي من البداية خالص على مشكلة، إزاي نفكّر فيها ونحاول إن إحنا نستخدم الAI علشان نحلّها. طبعًا أنت أكيد مش هتكون فاهم الدنيا لو أنت المجال جديد عليك، ولكن اللي أنا عايز أوصّله لك إن دي الصورة إن شاء الله اللي نوصل لها، إن إحنا من أول مشكلة نشوف إزاي نعرف نحلّها باستخدام الAI. ولو أنت من المجال إن شاء الله الفيديو برضه هيفيدك جدًا. فالفيديو ده كان جزء من الكورس بتاعنا، وكذلك كل أسبوع عندنا شغل عملي كتير جدًا، فعندنا notebooks بانزّلها بتقدر اللي أنت تشتغل عليها، وفي نفس الوقت بترجع للمحاضرات في الأجزاء النظرية، وبتشوف الدنيا بأشكال مختلفة. باحاول إن أنا أشرح بأشكال مختلفة، أشكال فيها animations، وأشكال باخش فيها في الرياضيات بعمق علشان نفهم الدنيا بشكل كويس. وفي نفس الوقت الكورس بتاعنا لايف ومسجل. أسيبكم دلوقتي مع تقييم الكورس اللي وصلنا له لحد دلوقتي، وبفضل الله تعالى الكورس واخد تقييم من أعلى التقييمات على يوديمي. روح على الموقع بتاع الكورس وسجل هناك علشان تحصل على خصم 30%. موفقين بإذن الله تعالى، وأهلا بجيل جديد فاهم الذكاء الاصطناعي وقادر على تطويره. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.